سلام، هلا علاوي. علاوي دروح، لا ظل تركض وراي، خلينا نبيع. حسوني عليك ابوي. ايه يقول عندك طنبولي. حسوني سلم لي على ابوك، قل له دعوف خليه يبيع. الله يساعدك حبيبي ويساعدك. قلب واخذ. اديداس اكو؟ والله هي قلب واخذ. حبيبي انواع الخرز عندي، قلب واخذ. زين اريد خرزة هاي اللي يسموها اثرية، هيك اريد خرزة قديمة حيل، يعني منقرضه. منقرضه. انت شراي؟ اغرقك فلوس. تغرقني فلوس؟ ما لك علاقة. بس خل اباعك، انت X large شراي. عندي هاي الخرزه. ايه هاي الخرزه مال واحد، اولا هي ضد الرصاص. زين. مال واحد ميت بالحرب العالمية الثانية. خوش. بلاكفه قناص، يبوي شلون قناص بالقصة. لا بشرف والله. لا اريد اقوى. تريد اقوى؟ اي. هاي عوفه تولي. عوفه تولي. عندي هاي الثانية. شنو هي هاي؟ هاي الثانية مال عقد لسان. شلون يعني؟ ما افتهمت. ما افتهمت. لا. مال عقد لسان يعني لما تروح هذول ما حد يحكي وياك. ها. اي. يعني شلون تتجرب هاي؟ يعني ما عندك عليها فد موقف فد شيء يعني ما مجربها انت قبل؟ لا مجربها. شوف هاي البايسكلات. ايه؟ اكو واحد منا من هذول القفاصه. ايه؟ باق له بايسكل منا. ايه. خوش. لكفوه. زين. ايه. ايه. تدري سووا له؟ سووا له لكفوه على البايسكل. ايه. صعدوه محكمة للقاضي. ايه. ايه. خلوا هاي الخرزه بجيبه. خوش. okay. قالوا له هاي لسان القاضي ينقطع. لا. واول ما صعد للقاضي، انا بحياتي ما مكذب. ايه؟ اول ما صعد للقاضي، القاضي حكم عليه بالاعدام. ايه. خوش. لا هسه عوفها. ايه. اريد بعد يعني اريد اقوى. تريد أقوى. ايه؟ تريد اقوى. ايه. انت صح التعب. ايه. شو اسمه؟ عندي هاي. شنو هي؟ هاي مال محبة. خوش. من واحد مطلق ثلاث نسوان. محبة ومطلق ثلاث، شلون يعني؟ هسه انا افهمك، لك هاي بكثر ما يحبن وراكضات ورا. ايه. صار عنده اشباع لا ارادي. ها. ايه. لا زين عوفن عزلهن على صار. اريد مال تعيين، ما عندك ضام لك وحده من مال عزاز والله. مال تعيين. ايه؟ مال تعيين بس خلي اشوف لك. انا ما اريد انطيك من ذني. ها حصو. اي ما اريد انطيك من ذني، مو حصو. انت لين عزيز علي وشرار اعطيك من هاي. زين خوش. انا يمكن بعت هذاك اليوم، بس خل اقلب بيهن. اي هاي لقيتها. لقيتها؟ اي هاي. هاي زين. هاي يا باو. اي والله. مال واحد مسلوع قلب قلبه. لا. نطوه اياه. ايه؟ ها شهرين يفتر. إيه؟ يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى. خوش. كمل. ايه كمل. شهرين. ايه؟ كراوي. وبعدين فايلات. خوش. وصل لحد الامر اللي دارج، قالوا نسد التعيين. نسد التعيين؟ نسد التعيين. شو الفقريات هاي؟ زين اريد يعني مثلا مال فلوس اذا عندك هاي. مال فلوس؟ لك خالي وصلت هي غريه يمي. طلع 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 بختك راويني. والله ما بدك مالتي؟ عندي هاي. زين. باو هاي. اي. لك المصباح السحري. زين. تغرقك فلوس. خوش. لك ماكو هيك. لك اريدها. لك تسبح. اي. لك بانيو. لك مو طبيعية. هاي؟ اي بحيث مشي المحفظة مال الفلوس، كلها جنطه دبلوماسية. جنطه دبلوماسية. اي جنطه دبلوماسية. زين يا ابو الوسخ، انت ايه؟ جنطه دبلوماسية، زين مفتح بذنش عندك. ها انت من هذا النوع. ها يعني لا البلدية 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 البلدية.